السلام عليكم، الاسم ديالي ياسمين أحباشو، طالبة هندسة مدنية في المدرسة العليا لعلوم وتقنيات الهندسة بالدار البيضاء ESTIM، وكذلك vice-présidente ديال club Rotaract ESTIM. كنتواجدوا اليوم في دوار موج، دائرة أيت سعيد ويشو، جماعة فمودي، إقليم بني ملال، في إطار قافلة إنسانية كتستهدف سكان هذه المنطقة، كتخول لهم الاستفادة من قفات كيتكونوا من المواد الأساسية ديال الغذائية، وكذلك ملابس دافئة نظرا لقساوة هذا المناخ. كنتقدم بالشكر للسيد الرئيس ديال هذه المنطقة ورجال السلطة وأعوان السلطة، وكذلك السيدة المستشارة والمستشار، وكنشكر المدير ديالنا السيد عبد الإله بنيس على الدعم ديالو سواء المعنوي او المادي اللي كيدعمنا دائما في الانشطة ديالنا. وكنتمنى من هاد الناس يستافدوا من تكون هاد القافلة استافدوا منها، وشكرا. كنتمنى من الناس المسؤولين يلتفتوا لهاد المناطق لانهم محتاجين لينا، ويد واحدة لا تصفق. وكنتمناو ان شاء الله من هنا لقدام بحال هاد les activités يداروا في جميع المناطق اللي كتحتاج الدعم، وشكرا. وكنشكر كذلك السيدة بديعه لبيب على حسن الاستقبال وحفاوه الاستقبال مدينة بني ملال، والسيدة المستشارة والمستشار، والسيد محمد احباشو وخديجة اكناف وجميع المشاركين.